تابلت، ففي اليوم iPad. خلص دورك. ما بعرف، أو ما بيسوى، بس مع إنه حبوب بيسلي. بيسلي بس مضر يا سفانا. شفق علي جدو، قال لي تعي علمك كيف نقي بقدونس. فرحة التيتا. ليش؟ لأنه حترتاح مني من البقدونس. ويا ريته ما شفق. ليش؟ لأنه نقى البقدونس مرتين. بس أنا عن جد ساعدته، حطيت شوي أصفر، بس كمان زهقت، لعبت مرة. وشو صار؟ وقعت. وشو كمان؟ عورت دقني، خزقت بنطلوني. قام شو صار؟ شفق علي جدا، خيطوه، أخدنا مشوار. وشو كمان؟ قعدت قدام، شفت دجاجات ومعهم بسانة بتخوف. وشو صار كمان؟ شفق علي جدو، طقش لي البسر وأنا آكل. حبيبي جدو. شو صار كمان؟ اجت طلع على البلكون معه علبة الأدوية، لحقته بسرعة، صرت أعطيه الدواء بإيدي. الله يعينك يا جدو. وشو كان عم بيقلك؟ بعدين قال بده ينزل من بيت الجبل، أكيد أنا بدي أنزل معه. يمكن لمار وصوفيا عم يعذبوه. نعم.